رحله جديدة. فاذا عجبكم vlog تبع تايلاند، اليوم رح اخذكم على مكان رح يعجبكم، مفاجآت كثير. خليكم معي، بس اول شيء خليني اكل اني كثير جوعانة. يلا على البيتزا هات. زي ما قلت لكم قررنا ناكل بيتزا هات، طلع صحيح اختياري. شو انا كثير جوعانة، يلا ناكل بيتزا هات. شوفوا بيتزا هات. أكبر بيتزا بالعالم. الحمد لله بعد الاجرام اللي عملناه واكلنا اكبر بيتزا، هلا رح اقول لكم وين رح نروح. رح اخذكم معي المشوار اللي حكيت عليه من اول، اللي هو القرية العالمية، Global Village في دبي. مستعدين تشوفوا القرية العالمية؟ يلا معاي، خليكم متابعين لاخر الفيديو. وهيك يا حبايبي مثل سارة وصلنا لمشوارنا تبع اليوم اللي هو Global Village، القرية العالمية. وهلا وصلنا القرية العالمية زي ما انتم شايفين. انا بنص القرية، رح الف العالم كله في يوم واحد، دولة دولة. رح ورجيكم شو رح اكتشف من اشياء. وبهذا الفيديو بهذا ال vlog في مفاجأة كثير كبيرة حتحبوها. لا تغمضوا عيونكم وخليكم لاخر الفيديو. Support Sarah TV show. Subscribe here. Subscribe. Don't forget to subscribe. مش متعودة على مش قادرة، مش معودة على العود والبخور. فزي ما تشوفوا رد الفعل صار معي معكم، فرد فعل عادية طبعا لازم تتعود. من تمرنا يا سارة TV show، من تمرنا ايش قد فرحان بسلامك، من تمرنا حلاوة وطيب اللي يشرب من تمرنا. لو تفر القرية كلها سارة TV show. اشتركوا بقناة سارة TV show، أحلى قناة ولكل العالم. كل عام وانتم بخير. تسلم. احنا هلا في باب الحارة، وين ابو عصام؟ تشرفت بمعرفة حبايبي وفلاتي هون بالقرية العالمية. معي شو اسمك يا حلوة؟ ليان وجميلة، عاشت الأسامي. Hi hi، شو اسمك؟ ليان. أهلا وسهلا فيك ليان، من وين؟ يا أحلى فلسطين، تشرفت بمعرفتك حبيبتي. الفيديو. وهلا عم ننتظر يظهر. 1 2 3. نجمنا اليوم القادم من فلسطين، لا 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 لا، القادم من فلسطين، عندليب فلسطين، محبوب العرب، رحبوا معي، صاحب الصوت الماسي النجم محمد عساف. الله يسلم مساكم. محمد عساف، شاركوا بقناة سارة TV Show. منورين منورين ما شاء الله عليكم كلكم. علي الكوفي وغني عتابة وعلي وغني عتابة. هيك خلصت حلقتنا اليوم، ان شاء الله تكونوا حبيتوها واستمتعتوا بمشاهدة محمد عساف. انا كثير انبسطت بحضور محمد عساف في live لاول مرة. بحب اتشكر كل المتابعين اللي اجوا اليوم وشفتهم بالقرية العالمية، شكر خاص لنور من سوريا ومتابعين اللي كثير شفتهم اليوم، فرحت كثير وشرفت معرفتكم عن قرب. بحبكم كثير، بشوفكم بالفيديو الجاي. اشتراك بالقناة اهم شيء لا تنسوا، كمان like للفيديو وفعلوا جرس الاشعارات وبس. هاي لإلكم، bye.